رفيق عبد الصمد، تركيز كبير، رفيق، جول جول. اتحاد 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 اتحاد. شوف، اتحاد طنجه طلعت البريميرا باش خطه ثابته، كنتمنى ما تبقى حمرت هكذا. حمرت لنا وجهنا لاننا توحشنا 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 اتحاد طنجه ملي كنا كنتفرجوا له في التسعينات. دابا الحمد لله رجعنا كنمشيو حتى حنا نكامبو ونتفرجوا في première division. وتحية للناس ديال اتحاد طنجه، وما ننساوش المغرب التطواني اللي داها جوج المرات على التوالي كيدير الليغا. كنتمناو على ان اتحاد طنجه تمشي في نفس المنوال ان شاء الله، في نفس الطريق. مرابط مرابط. برافو. برافو اتحاد مشى. برافو اتحاد. وكنتمنى دائما ملي يكون الديربي اللي او الكلاسيكو اللي ما بين اتحاد طنجه والمغرب التطواني كنبقاو حنا ديما خوت. والجمعية الجمهور ديالنا والجمهور ديال اتحاد طنجه والجمهور ديال المغرب التطواني يكونوا خوت. الفرق ما تجعلش ان الكره تفرقنا، حنا خوت بيناتنا. حنا ديما في تطوان، وتطوان دائما عندنا. وغير الاشارة فقط على ان تطوان ملي كانت كتلعب في la Coupe d'Afrique وفي كاس العالم كان الجمهور ديال طنجه طنجة متبعة متبعة عن والقهاوي كانوا عامرين وكل شيء كان فابور المغرب التطواني، فحال طنجه، فحال تطوان، فحال المغرب كامل. الله يخلينا ديما خوت ونبقاو خوت. ولا للشغب في الملاعب. ابدا لا للشغب. عملت الشغب.